السلام عليكم ورحمة الله. واحدة من الميزات البسيطة والجميلة في السيارات الحديثة هي الضوء الأوتوماتيك، يعني ضوء السيارة يشتغل بروحه في حالة الظلام أو انخفاض الإضاءة الخارجية، ويطفي بروحه لما تكون الإضاءة الخارجية كويسة. الموضوع فكرته بسيطة، فقلت خلي نصمم جهاز ونركبه على سيارتي القديمة باش تحس إنها قاعدة شباب شوية وتواكب في العصر. فكرة الموضوع أنا بنقيس الإضاءة الخارجية أو ضي الشارع، وبناء على قوة الإضاءة الخارجية اللي عندي نحدد أمتى أضواء السيارة مفروض تشتغل وأمتى مفروض تطفى. وتوا أول شيء نبي نقيس الإضاءة الخارجية، راح نستخدم حساس ضوء زي الموجود في الصورة واللي اسمه فوتو ريزيستور. هو عبارة عن حساس مشهور، فكرته أنه عبارة عن مقاومة متغيرة تتغير قيمتها مع شدة الإضاءة. وعندنا هذه الرسمة أو سكيماتيك متاع الدائرة متاعنا اللي مصمموها. عندنا حساس الضوء راكب في المكان هذا، وعندنا فوق مقاومة ثانية ثابتة. طبعا ايش عندنا هنا مقاومة هنا مقاومة حساس ضوء، عن طريق باش نوصلهم عن طريق على طريق التوالي بالشكل هذا راح يصير عندنا فولتج ديفايدنج. يعني الفولت طبعا 14 فولت هنا ومقصود به الفي سي سي او الفولت اللي يجينا من كهرباء السيارة الحي، وهنا تحت طبعا الجراوند. فهنا راح يصير فولتج ديفايدنج، الفولت راح ينقسم على حسب قيمة المقاومة هذه والمقاومة هذه. المقاومة هذه قلنا ثابتة، خلينا نقول قيمتها 10 كيلو اوم. المقاومة هذه متغيرة، تتغير قيمتها خلينا نقول من 1 كيلو اوم ل 20 كيلو اوم حسب شدة الإضاءة. يعني كل ما تغير شدة الإضاءة الفولت هذا يتغير. وبعدين الفولت هذا عندنا وين يمشي للنقطة هذه للكمبيرتر. هذا طبعا اسمه كمبيرتر أو مقارن، واللي وظيفته يقارن مدخلين ويطلع لنا مخرج واحد. عندنا بوزيتيف سايد ونيجاتيف سايد. في حالة البوزيتيف سايد أعلى من النيجاتيف سايد المخرج راح يكون هاي، وفي حالة النيجاتيف سايد أعلى من البوزيتيف سايد المخرج راح يكون لو. فإذا قلنا هذا الفولت هو عبارة عن فولت جاي من حساس الضوء، وكل ما تغير قيمة شدة الإضاءة الخارجية يتغير الفولت هذا، يركب إذا يركب وينزل. والفولت الثاني مدخلوه في البوزيتيف سايد اللي هو جاي عن طريق المقاومتين الثابتين هادو، اللي هم اخترت أنا قيمة 50 كيلو و50 كيلو. طبعا هذه متغيرة، راح نقول علاش متغيرة شوي تاني. وفي حالة أن عندنا 50 كيلو و50 كيلو متساويين في تطبيق قانون الفولتج ديفايدنج رول، نضربه 14 في 50 على 100 يطلع 7 فولت، أو الفولت تقسيم 2 اللي هو 7 فولت. 7 فولت هذه خلينا نسموها ريفرنس فولت، اللي هي الفولت اللي بنقارنه بها. خلينا نقول مبدئيا توا إضاءة عالية في الخارج وشدة الإضاءة عالية، فهنا مقاومة متاع الحساس هذا راح تكون قليلة، راح تكون منخفضة. فشن بيسبب خلينا نقول هذا 10 كيلو اوم، هنا المقاومة خلينا نقول 1 كيلو اوم. في حالة استخدمنا قانون الفولتج ديفايدنج راح نضربه 14 في الواحد على 11، يعني تطلع قيمة أقل من 2 فولت، أو تطلع ممكن 1.5 فولت. هنا عندنا 1.5 فولت، وهنا عندنا 7 فولت ثابتات. فالمخرج الطبيعي راح يكون لجهة السبعة فولت، لو إذا كان قارناهم زي ما الاسم يقول مقارن، بيقارناهم بيختار قيمة السبعة فولت، لأن السبعة فولت قيمتها أعلى من الواحد ونص فولت. لكن مع حلول الظلام أو مع كل ما تقل شدة الإضاءة في الخارج المقاومة بتاع الحساس هذا بتزيد، فالمقاومة اللي بتاع الحساس هذا بتزيد، الفولتج اللي عندنا هنا راح يزيد لحد ما نوصل نقطة التحول. خلينا نقوله لما يوصل هذا 7 فولت، أو لما توصل قيمة المقاومة هذه 10 كيلو أو أكتر بشوية، باش يطلع لنا 7 فولت أو أكتر بشوية. خلينا نقول طلعنا 7.1 فولت، هنا راح تكون أعلى من 7 فولت، وهنا الإشارة راح تنقلب من هاي ترجع تنزل لو. تقريبا هذه معظم الفكرة في السيركت متاعنا، أن قدرنا نحوله الإشارة الضوئية إلى إشارة يا اما هاي ويا اما لو. عندنا هنا المقاومة قلنا هذه مبدئيا خلينا نعتبروها ثابتة 50 كيلو اوم، لكن ليش اخترتها متغيرة؟ اخترتها متغيرة باش نقدروا نغيروا الفولتج ريفرنس هذا 7 فولت، نقدروا نزيدوه او نقصوه. بالطريقة هذه نقدروا نتحكموا في النقطة اللي عندها راح يكون المخرج هاي. يعني in other words نتحكموا في امتى الدنيا تكون ظلام بشكل كافي ان نبي الضي متاعنا يولع. يعني مرات نبي الضي يولع مع الدنيا مغرب، مرات نبي الضي يولع في الدنيا شديدة الإضاءة أو الدنيا شديدة الظلام أو نص نص. يعني نتحكموا في مستوى الضي، نتحكموا في مستوى الإضاءة الخارجية اللي نبوا عند الضي متاعنا يولع. هذه الفكرة الأساسية. وبقية الدارة عندنا كاباسيتور وعندنا مقاومات باش نديروا بهم تايم ديلاي أو تأخير زمني، باش نحددوا الفترة الزمنية اللي مفروض بعدها يشتغل الضي وبعدها ينطفأ الضي، وشوية عناصر أخرى وبقى تاني. واختصارا لوقت الفيديو مش راح نتكلم على كل نقطة بالتفصيل، لكن لو أي حد عنده استفسارات بالخصوص يتفضل تحت في الكومنتات وبإذن الله يردوا عليه. وهذه الدارة بتاعنا توا ركبناها على البريد بورد،
زي ما شايفين العناصر كلها كده مقاومة، وعندنا هنا ترانزستور واللي دي باش نختبروا بيه، وهذا الاوب امب اللي هو عبارة عن 2 كومبيرترز يجوا في باكج واحد اللي استخدمت ال ام 385. توا خلينا نجوا نجربوا الدايرة. عندنا هذا الحساس الضوء متاعنا، خلينا نعتبر الدنيا ظلام ونغطي الحساس شوية. زي ما شايفين ال دي اشتغلت، لكن اشتغلت بعد فترة زمنية معينة واللي حددناها بالتايم ديلاي، وممكن الفترة دي نزيد وننقص فيها حسب المعادلة هذه، نقدر نتحكم فيها كيف ما نبي. وتوا نفس الشيء لما نحي ايدي من ال دي من الحساس، ال دي راح تاخد شوية وقت باش تطفى، وبالطريقة هذه نقدر نحمي الأضواء من أنها تطفى أو تولع بسرعة في وقت قصير، واللي سبب أذى الأضواء، كذلك موضوع مزعج للسيارة. وتوا خلينا نحولوا العناصر متاعنا إلى لوحة ونلحموها باش نديروا منتج كويس ونضيف. وهيك السيركت متاعنا وجاهز للتركيب. وهنا بدلت واحد من ترانزستورات بريلاي، لأن في أحد أضواء السيارة ما يولعش إلا بريلاي، الترانزستور ما مشاش معاه. وتوا بنلحم اسلاك لحساس الضوء، لان الحساس مش راح يركب في الدائره نفسها، راح يركب في مكان بعيد شويه، راح يكون مكان مناسب باش يقيس بيه شده الاضاءه، وراح نشوفه وين بنركبوه شوي تاني. وتوا خلينا نجول السيارة ونشوف مكان اللي نركبوا فيه السيركت متاعنا. طبعا عارفين السويتش اللي يفتح ويسكر في الاضواء عندنا في السيارة هذه موجود هنا، فبنفك الغطاء اللي فكيت البراغي متاعها اوريدي، وهذه السبينة المسؤولة عن تشغيل واطفاء الاضواء. حاولت نجيب سكيماتيك او الرسمة متاعها من جوجل، لكن ما حصلتش نوعية سيارتي، فجريت بعض الاختبارات باستخدام الافوميتر وضوء الاختبار باش قدرت نحدد الاسلاك المسؤولة عن تشغيل واطفاء الاضواء. وطبعا هنا عندنا ضوئين نبغى نشغلوهم ونطفوهم، اللي هو الضوء الصغير او الباركينج لايت اللي هو الضوء الخفيف بكل الطقة الاولى، وعندنا الضوء العادي الثاني اللي هو الضي العادي. طيب بنجيب ركب الحساس، فبنفك العرصة هذه وراح نركبها في الجهة هذه. طبعا صممنا كاس 3 دي برينتد كاس، صمموا لنا الباشمهندس راشد فرحان. خلي نركبوه توا ونغطوا الجهاز متاعنا. سكر اللي يركب فيها حساس الضي، وبجنبها مقاومة المحدودة على شدة الإضاءة، نثبتوه باستخدام الأزرق. وهذا البرودكت فاينل برودكت متاعنا، برودكت نهائي. ايش رايكم التصميم والديزاين يا جماعة الخير؟ لو عندكم أي طلبات تصميم كيسات، تصميم أجهزة، تفضلوا ما تحشموش، نخدموكم إن شاء الله. وبرودكت حاجة ما شاء الله، صح هو كرتون لكن بإذن الله يتحمل ويؤدي الغرض. يلا خلينا نجوا نركبوه في السيارة مع بعض. هو هذا الجهاز متاعنا بنركبوه هنا، بنوصلوا له أسلاكه. طبعا خلينا نقسموا الأسلاك، عندنا كل سلكين بيروحوا للضي، وهذه السوكت او الوصله متاع الضي اللي فكيناها راح نوصلها زي ما قلت لكم كل سلكين نتحكم في ضي. باقي سلاك عندنا اسود واحمر، واحد في سي سي وواحد جراوند. بالنسبه للجراوند راح نوصله لاقرب نقطه من هيكل السياره، طبعا هنا في هلبة مساحات من الهيكل اقرب نقطه، بينما الفي سي سي راح نوصله بالسلك اللي يشتغل يعني بسلك حار يشتغل مع اجنشن. اجنشن يعني لما تكون السياره والعه، يعني الطقه الاخيره من السياره. فاحنا طبعا نبغى الجهاز فقط يشتغل لما تكون السيارة والعة، فمش حنوصله مع سلك 12 حي، راح نوصله مع سلك اجنشن يعني فقط من السيارة والعة. طيب خلينا نوصل الأسلاك. اوكي تقريبا كملت، وصلت الاسلاك نتاع الترانزستورز السوكت نتاع الضي اللي تفتح وتسكر. طبعا التوصيل كان شويه صعب وشويه سيء في الجهاز، لان زي ما شايفين المساحه جدا ضيقه،
فالمهم وصلتها وغلفتها باللصقة، وإن شاء الله تكون توصيل صح، وراح نشوف الشهادة شوي تاني بعد ما نكمل ونوصلوا بقية الأسلاك. وتوا جاء وقت الاختبار. طبعا ركبنا وردينا هنا كل شيء زي ما شفنا قبل شوية. حاجة وحيدة زي ما ردتهاش هي المقطع هذه الأخيرة، والسبب أن باش نعاير قلنا عندنا المقاومة متغير ديك كاليبريشن، نعاير بها المستوى اللي نبي عنده ضي يولع ويطفى. حاليا زي ما تشوف فيها الإضاءة، مش عارف واضحة لكم في الفيديو أو لا، يعني إنه فيه نص إضاءة ما قبل المغرب بشوية. فاخترت الكوبري هذا وقلت خلينا نجي تحت الكوبري ونجربوا هل عملية شغالة أو لا. طبعا الأضواء مطفية متاع السيارة واضحة، والسويتش منطفي حتى هو قدام مطفية. خش شوي تحت الكوبري الدنيا تبدأ تظلم أكثر. زي ما شايفين خشينا تحت الكوبري ظلامة هنا، زي ما شفتوا الضي ولاع بروحه، يقعد والع أمور طيبة. نطلع تو نسوقه عادي، نطلع من الكوبري. شايفين الكوبري شوية ظلام، لو رجعنا للإضاءة العادية زي ما شايفين نطفيها مرة ثانية بروحها. وبزال بعدين نخلي الدنيا مغرب شوية، راح نحدد المستوى اللي نبيه بالضبط راح يولع وينطفى عند الضي. وهذه تجربة ثانية. زي ما شايفين الدنيا يعني تقريبا اولموست الساعة 7 توا، فالأضواء قاعد مفتحوش يعني مش معايرهم. لكن هذا الحساس خلينا نغطي مثلا، نحط ايدي شوية على الحساس شوف الضي شنو يصير. زي ما شفت الضي ولع اوتوماتيك بروحها. ده شوية وقت طبعا ديلي اللي تكلمنا عليه، نفس الشيء طبعا حتى الضي خلفي يولع. تو نحيت ايدي شوية ونطفي بروحها. وزي العادة إذا كان عندكم أي استفسارات أو تعليقات اكتبوا لنا تحت في الكومنتات. وإذا كان عجبكم الفيديو ما تنسوش تديروا لايك وتشاركوه مع أصدقائكم وتشتركوا في القناة وتفعلوا جرس التنبيهات. والسلام عليكم ورحمة الله.